واحد السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد. حموده وصحابه معايا ايوب وايمن، جينا باش نقول لكم رمضان مبارك سعيد، دخل لكم الصحة والسلام والعافيه، ونشوفوا الاجواء ديال ليلة الحومه. تبارك الله على عادل اليماني في السيمو ديما قبل الفطور. كيف كتشوفوا حنا الحومه ديالنا عادل والدراري اللهم تقبل الاجواء ديال المسجد، صيامنا مسجد وارزقنا التقوى. السعادة والطمأنينة تبارك الله على كل شيء. رمضان وهنا في شيش مبارك. طبعا النفار ديال تصنتو النفار ونرجعو لكم. بعد ما شفنا الدري ديالنا ولد حومه السيمو الطبال، هنا عبد العالي ها هو بالسلهام خرج من الجامع. وهنا السي عبد الرزاق تا هو الحوت في حي البقاق في الواد الدوم السمك عند عبد الرزاق. وهادشي اللي كان الاجواء ديال دوار الدوم في حي البقاق، اجواء ديال رمضان. ما تنساوش ديروا لنا شي like وديروا لنا شي j'aime و les abonnés وباش نجيبوكم دائما بالجديد. ها عبد الرزاق مول الحوت، وريناكم الجامع ديال البركة، والنهاية ديما كتنتهي بدوري رمضان. عبد العالي بن عياد، وإلا ربحنا شي حاجة من اليوتيوب فغنقسمو معاكم. تحية لصفوان. تبارك الذي بيده الملك.